السلام عليكم واهلا بيكم في حلقه جديده على قناه مارفل تيم. معاكم حمدي عماد، وده فيديو تحليل الحلقه السادسه والاخيره من مسلسل ذا فالكون اند ذا وينتر سولجر. ويلا بينا نبدا. في البدايه بنكمل بعد نهايه احداث الحلقه الخامسه بان فلاج سماشرز اخترقوا اجتماع مجلس الجي ار سي ومحاوله اختطافهم لاعضاء المجلس عشان ما ياخدوش قرار ارجاع اللاجئين الى بلادهم تاني. لكن بنلاحظ انهم رموا قنابل غاز في المكان. من اول نظره على شكل قنبله فكرتني باسلحه وقنابل جرين جوبلين من فيلم سبايدر مان 1. بعد كده بنشوف وصول باكي ومقابلته لشارون اللي كانت مستخدمه القناع الالكتروني اللي كانت مستخدمه بلاك ويدو في فيلم كابتن امريكا ذا وينتر سولجر. نرجع تاني للاجتماع ونشوف تدخل سام لانقاذ الرهائن واستخدامه للبس كابتن امريكا الجديد والدرع والاجنحه الفايبرينيوم الجداد، وتعليق على اللبس هيبقى في الاخر. بعد ما سام بيعرف من شارون ان في طيارة على السطح، بيطلع في مطاردة بتبرز مهارات سام في الطيران وفي استخدام التكنولوجيا واستخدامه للدرع. وفي الاخر رمى الدرع بتاعه بطريقة شبه ستيف لما رمى الموتوسيكل بتاعه على عربية في بداية فيلم افنجرز ايج اوف ألترون. نروح لباقي، في واحدة بتوقفه عشان كارلي عايزة تكلمه، بس بيقولها في كلامه انه خسر معركتين قبل كده. ممكن يقصد ان اول معركة هي اللي خسرها لما وقع من القطر لما كان مع ستيف، والتانية كان يقصد بيها فيلم انفينيتي وور. بعد كده بيفهم ان كارلي كانت بتحاول تأخره بمكالمة التليفون وبيروح يلحق الرهائن، لكن في وصوله للمكان نط من الموتوسيكل في طريقة اشبه بستيف لما نط من الموتوسيكل على الطيارة في فيلم كابتن امريكا ذا وينتر سولجر. ظهور جون ووكر ومساعدته لباكي ومحاولة انقاذه للعربية قبل ما تقع، لكن بيلحقهم كابتن امريكا ونشوف انه بقى معاه 2 ريد وينج مش واحد بس زي الاول. والمشهد ده شبه استخدام ايرون مان للدرونز الصغيره في فيلم سبايدر مان هوم كومينج. مشهد باكي لما مسك السيخ قبل ما يجي فيه لما كارلي حدفته عليه شبه مشهد هوكاي لما رمى سهم على لوكي ومسكه في فيلم افنجرز 1. بعد كده بنروح لمشهد الكشف عن الباور بروكر، وبتطلع هي شارون زي التوقعات وبيحصل حوار بينها وبين كارلي، وبنعرف ان هدفها السيطره على العالم، عشان كده كارلي سابتها وهربت هي واللي معاها. وبيدخل عليهم باتروك وبيسمع الحوار وبيحاول يبتز شارون وياخد منها فلوس اكتر، لكن بتقتله على طول من غير تفاهم. وتقوم كارلي بدورها تحاول تقتل شارون، لكن الرصاصه مش بتموتها. بس بيتدخل كابتن امريكا ويحاول يهدي كارلي وبيقول لها انه مش هيحاربها. بيفكرني بنفس الجمله اللي قالها ستيف لباكي او وينتر سولجر ساعتها في فيلم كابتن امريكا ذا وينتر سولجر. بس في الاخر شارون بتقتل كارلي، وفي مشهد يرجعنا لسيفل وور لما ايرون مان كان قاعد جنب وور ماشين على الارض بسبب سقوطه من مسافه عاليه جدا. بعد كده سام بيشيلها ويخرجها في طريقه جنائزيه شويه، ويتكلم مع شويه من اعضاء مجلس الجي ار سي ويحاول يفهمهم النقص اللي عندهم. وفي نفس الوقت كل العالم بيصوروا والناس كلها بتتفرج عليه، وبتيجي لقطه على توريس وهو بيتفرج على سام وجنبه بتظهر العده، ممكن يكون قاعد بيصلح الاجنحه والمعدات اللي سابها له سام في الحلقه اللي فاتت. بعد كده بنشوف نقل بقى اعضاء فلاج سماشرز للسجن، لكن هم في الطريق العربيه بتنفجر بيهم، وبنعرف ان اللي عمل كده هو الخادم بتاع عائله زيمو. وزيمو بيسمع في الاخبار عن تفجير العربيه اللي كانت بتنقل الفلاج سماشرز وموت 4 منهم. نيجي هنا المشكله، وهو ان العربيه ما كانش فيها غير 3 بس، والرابع اللي سام رماه من الطياره وبعد كده راح انقذه في الاخر. هما ما جابوش بس ان هو بينقذه، هو بس خد امره من واحد. المهم ان المفروض العربيه انفجرت ب3 اشخاص بس مش 4 زي ما كان بيتقال في الراديو عند زيمو. هل دي غلطه ولا مقصوده؟ وممكن نشوف الشخص اللي ما اتذكرش ده قدامي. بعد كده بنلاقي شخصيه فال رجعت تاني وتقول على زيمو انه فريند وانه قتل باقي اعضاء الفلاج سماشرز، بس تقريبا هي اللي خططت للموضوع. وبعد كده بيظهر جون ووكر، او خلينا نقول بقى رسميا يو اس ايجنت، باللبس الاسود اللي شبه الكوميكس جدا، وهيظهر تاني وهيشتغل لصالح فال، واعتقد انه بعد كده هيتقدم على انه شخصيه انتي هيرو. نروح بعد كده لبيت ايزيا برادلي وبنكتشف ان ايزيا فخور بسام واقتنع فعلا انه شخص مختلف وفعلا يستحق انه يبقى كابتن امريكا. وبعد كده سام بياخده وبيوديه المتحف في الجزء الخاص بكابتن امريكا، لكن المفاجاه ان سام عمل جزء خاص بايزيا برادلي جوه المتحف واتعمل له تمثال وسرد الجزء من حياته. واخيرا ايزيا يرجع له جزء بسيط جدا من المجد اللي يستحقه في مشهد مؤثر جدا الصراحه. نروح بعد كده للبوست كريدت سين، وهي ان شارون فعلا بتاخد عفو تام من الحكومه وسام بيوفي بوعده ليها، بس بتظهر شارون بوشها التاني وهي بتكلم حد في التليفون، وان برجوعها لمنصبها القديم اللي هو عميله في السي اي اي هيبقى ليها صلاحيات لاسرار ونماذج اوليه للاسلحه وحاجات تبع الحكومه. واخيرا وليس اخيرا اسم المسلسل بيتغير في الكريدتس، بيبقى كابتن امريكا اند ذا وينتر سولجر. وبس كده، ده كل اللي لقيته. تعليق على الحلقه انها كويسه، بس الحلقتين الرابعه والخامسه احسن منها، واظن فعلا ان المسلسل ده كان لازم ينزل قبل واندا فيجن زي ما كان المفروض ينزل في الاول، لان واندا فيجن مغطي عليه جدا. وبخصوص اللبس بتاع كابتن امريكا الجديد، الحلو فيه انه شبه الكوميكس جدا، قد يكون اقرب لبس للكوميكس اتعمل في الام سي يو، بس للاسف مش احسن حاجه. اظن لو كان شالوا الجزء الابيض اللي ماسك في دماغ سام من ورا كان ممكن يبقى احسن، او يقللوا من اللون الابيض. بس الاجنحه حلوه جدا ومفيش تعليق عليها. وعجبني برضو ان طول الحلقه بيستعرضوا مهارات سام وبيبرزوه قدام الناس، وكل ما بيعمل حاجه بتلاقي الناس موجوده وبتحييه.
وبس كده، استنوني بقى مع تحليل مسلسل لوكي اللي المفروض هينزل يوم 11/6، وهيكون 6 حلقات برضو، وان شاء الله هيبقى فيه محتوى هينزل في الفترة دي من دلوقتي لشهر 6. وبس كده، اشوفكم الحلقة الجاية، سلام.